السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، مرحبا بكم في قناة طيور الكناري. إخواني، لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة ليصلكم كل جديد. وعلى بركة الله نبدأ في موضوع اليوم، وهو القفص المناسب لتزاوج طيور الكناري. كما تشاهدون أمامكم إخواني، هذا هو القفص، يعني قفص ذو واجهتين. هذه الواجهة هنا وواجهة هنا، يعني وهو ينقسم إلى قسمين. يعني في هذه الفترة عندما يعني يكون التزاوج لم يحن بعد، نضع الذكر في هذه الجهة والأنثى في هذه الجهة، ونبقي على الفاصل بينهما. عندما نشاهد أن الأنثى يعني أصبحت جاهزة وجمعت العش، والذكر يكون تغريده مستمر وقوي، ويكون يعني عضوها التناسلي بارز جدا، نقوم يعني بنزع هذا الفاصل ونزع حتى الشباك لكي يعني يتم الدخول عند الأنثى. لكن قبل يعني أن ندخل الذكر عند الأنثى، يعني عندما تجمع الأنثى العش يجب نزع هذا الفاصل ونترك الشباك. هذه في بداية جمع الأنثى للعش، وعندما يعني تلف وتجمعه يعني يمكن عزل هذا الفاصل. على أي يعني طريقة التزاوج ليست بموضوعنا اليوم، فموضوعنا اليوم وهو القفص. لماذا هذا القفص مناسب وليس القفص الآخر العادي؟ لأن أغلب المربين يعني أشاهدهم يعني يقومون بتزويج الكناري في قفص العادي، فهو جيد كذلك. لكن أين تكمن المشكلة؟ المشكلة سوف تظهر عندما يعني يبدأ الفراخ يعني يعني عندما تكبر الفراخ ويصبح في عمرها يعني 15 يوم أو 16 يوم، فهي تخرج من العش، وبالتالي الأنثى تصبح يعني تنتف الريش بهدف يعني أن يذهبوا بعيدا، لأنها تريد أن تبني عش جديد وأن تضع بيض آخر. لكن في الغالب أن الفراخ الصغيرة يعني تكون يعني غير قادرة على الأكل لوحدها، وبالتالي يجب فصلها عن الأب وعن الأنثى أو عن الذكر. لذلك إن كان القفص يعني عادي، فيعني أين سوف تضع هذه الفراخ؟ لا يمكن أن تضعها في مكان بعيد عن الأم وبعيد عن الذكر والأنثى، وفي نفس الوقت يجب أن يعني أن الذكر أن يطعم الفراخ لأنها لم تفطم بعد. لذلك نحاول ما أمكن أن نضعهم في هذه الجهة، والذكر والأنثى يكونان في هذه الجهة، ويعني الأب أو الذكر سوف يطعم الفراخ من الفاصل، يعني من العازل سوف يطعمه، والأنثى سوف تكون حاضنة على البيض. إن لم تفعل هذه الطريقة، فمن أسباب هجر الأنثى للعش وهو وجود الفراخ معها، لأنها سوف تدخل إلى العش وسوف يعني تضع البراز فيه، وهنا سوف يفسد لنا البيض، وبالتالي الأنثى تكون دائما منزعجة. أما إذا فصلنا الفراخ في هذه الجهة وتركنا يعني الأبوين الذكر والأنثى في هذه الجهة، فهذه هي التربية الصحيحة، وكن على يقين بأن الفراخ سوف تكون هنا سليمة. كما يمكن أن نضع لها يعني فيتامين لوحدها، أو يمكن وضع يعني حبوب مثل البريلا يعني لوحدها، ممكن وضع البيض. لكن إن وضعتها هنا فالذكر والأنثى سوف يأكلان تلك المأكولات، والفراخ لن تستفيد بشكل جيد. هذا بالنسبة للفطام. لذلك لا بد من أخذ هذا القفص، يعني هذا القفص فهو جيد جدا، كما أنه يعني سهل، لأن إذا كانت لديك قفص واحد لا بد من قفصين
واحد فيه الذكر وواحد فيه الأنثى. هنا يعني هذا القفص يسهل من عملية تزويج الكناري، كما أنه سهل التنظيف. يمكن نزع هذا السرير الذي في أسفل القفص ويمكن غسله، كما يمكن يعني نزع هذا الإناء ويمكن غسله. أما القفص الآخر فالشباك يعني يكون دائما على الداخل ويصعب عليك التنظيف جيدا. على العموم كان هذا موضوع اليوم. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة ليصلكم أي جديد، وإلى اللقاء في فرصة قادمة إن شاء الله.